Rayounti, tu as bien dormi? Mais j'ai entendu que tu as un peu crié, non? هات هات، نحط لك بال français، هات. Lance. تضحك. Lilia, elle dort chez mémé aujourd'hui. Et la Yona, elle a dormi avec maman. قول لهم انت وين ماشي باش تعدي رمضان؟ Quoi? وين ماشي باش تعدي رمضان؟ Quoi? وين ماشي مع بابا باش تعدي رمضان؟ En Tunisie. يا بوبو يا بوبو، وقتي باش تمشي؟ Dormir dodo. ياي، فرحانة؟ ها؟ ريونة باش يمشي عادي رمضان مع باباتو في دار مامي كها، ولولو باش تقعد بحذايا انا وماما، خاطر عندها المكتب. ليليا متنجمش تمشي. باهي، انا باش نمشي نحضر روحي. ريونة، نعملك فطورك؟ OK. لا لا، ما تقويشها، c'est bon، non، نقص عايش ولدي، نقص. صباح غير درجين وقاعدة نكمندي في فطور ليليا، على خاطر عندي كل شيء حار من عشاء البارح، وليليا ما تاكلش الحار، وما عينيش باش نعمل لها ساندويتش واحد اخر كيما هي تاكل في الساندويتشات. donc باش نكمندي لها من ال traiteur نتاع المكتب. عندي درجين في يدي، خاطر بعد 7 ما عادش نجم نكمندي. donc شنو المنيو نتاعنا اليوم؟ باهي، هاني خديت لها مقرونه. البارح ما فلوجيتش خاطر بالحق ça va pas جمله. قمت صليت وتسحرت وكل شيء، وبعد رجعت رقدت، ما عاودت قمت لما الريق نتاعي شاح. ما نحكي لكمش قداش عديت نهاري مدقدقه مدقدقه. donc يزي فيه البركه، je ne vais plus le refaire. ديما نقوم ونكمل نهاري على طول. البارح كيف كيف ما نجمش نمشي للجامع في ليلة التراويح. ما عندكمش فكرة على الفوضى في الدار، ما عندكمش فكرة entre الخدمة والمونتاج تاع les vidéos و les briefs à lire ودرا شنو. الحقيقة معناها هالايامات en fait je me dis كان ما جيتش نخدم من الدار ولا ما نخدمش content creator ولا حاجه، كيفاش كنت نجم نعيش؟ على خاطر الحاجات اللي انا عندي باش نعملهم hors خدمة déjà ياكلوا لي نهار الكل. ما نحكي لكمش قداش معناها كان جيت نخدم 9 5 في بيرو ما نخلط نعمل شيء، يظهر لي ولا حياتي تكون simple اكثر برشا، ولا يمكن عندي شكون يعاونني اكثر، ولا je comprends pas. على خاطر tout ce qui est قضية البرة وحاجات تبعين الصغار و ménage و des factures و des rendez-vous نتاع هاو médical، هاو rendez-vous نتاع كرهبة، هاو تصليح، هاو زمارة، هذاك الكل ياخذ لي في نهاري على الاخر. ديما عندي حاجة لازمني نعملها ما عندها حتى دخل بالخدمة و en même temps لازمها تتعمل. قولوا لي انتم كيفاش عاملين كي تبداو تخدموا نهار كامل من 8 ل 5، اكل حكايات نتاع بانكا ولازمك تمشي تخلص ترى شنو، ولازمك تمشي للطبيب، ولازمك تهز ولدك دراوين، هذوك وقتاش تعملوهم؟ وكرهبة تتصلح عند ال mécanicien، ولا باش تبيع كرهبة، ولا هذوك وقتاش تعملوهم؟ بالحق خاطر انا ما نستحضرش كي كنت نخدم 9 5 ما كانش عندي هذا الكل، على خاطر ما كانش عندي صغار وما كانش عندي حياة معبية à ce point. mais توا ربي معانا والله. اليوم vendredi، je vais essayer باش نمشي لصلاة الجمعة. باش عامل فيكم رمضان؟ sinon قولوا لي في الكومنتات، est-ce que ça va؟ ماشي معاكم الجو؟ كيفاش الصيام؟ باش عامل فيكم؟ شنو هي programme كم؟ قاعدين تعشوا في دياركم ولا تخرجوا؟ اما برجولية والله محليه رمضان، حتى تكون هكا في état d'esprit تولي في état d'esprit واحد اخر، جو وحده ما فماش كيفو. ونحنا نعرفش نتوما وين تسكنوا، ما في الغربة راهو قد ما تعمل باش تعمل جو رمضان كيما في تونس، وحتى كي تبدا عائلتك بحذاك وكل شيء، ما تخلطش تعمل حتى الجو في الشارع، vu que العباد الكل كل واحد على موجه. كي تبدا تعيش في بلاد مش مسلمة c'est très différent راهو. حتى كي تخرج لبرا في الشارع، ريستورانات محلولة والقهاوي محلولة، والعباد اللي يخدموا معاك هاو داخل بقهوته، هاو اللي معناها ولا يكلموك في التليفون وقت شقن الفطر، ولا معناتها عباد ما تتبدلش حياتهم. نحنا تتبدل حياتنا. du coup حتى كي تبدا عائلتك معاك وكل شيء، جو تونس في رمضان راهو وحده وحده. ما نعرفش نتوما كيفاش عايشين. وهاني توا 11 سنة presque هنايا، وماما بحذايا واختي بحذايا، pourtant توحش رمضان في تونس. ما قلتوليش عاد شقاولكم في les vlogs هذوما بالعربي بالتونسي هكايا؟ ديما تقولوا لي مايسا on préfère كي تحكي بالتونسي، وانا عمري ما حكيت فيه الموضوع بالكدا. بربي جا نحكيو فيه une fois pour toutes، خلي تفهموني علاش انا بدي نحب راهو نحكي بالتونسي ونحس روحي انا اكثر من اللي كي نحكي بال français. اما vu que توا عندي 10 سنين لهنا وخدمتي لهنا، vu que مربوطة خدمتي ب les marques canadiennes، je dois être francophone معناها والا anglophone باش ينجموا يخدموا معايا. Y aura pas de marque، نعرفش انا، Clarins Canada par exemple، باش تمشي تحط فلوسها والا investir في contenu destiné à une communauté arabophone، خاطر تحب ولا تكره هنايا في كندا on n'est pas، معناتها c'est pas ال main audience، معناتها c'est pas، ماهيش بلاد عربية هي. Du coup, le cible نتاعهم c'est des francophones et des anglophones d'ici, locaux. Donc quand je travaille avec des marques locales، يلزمني نحكي بالفرنسي ولا بال anglais. هذاك علاش في تيك توك وفي انستغرام باش نخلي الفرنسي وال anglais، خاطر اليوتيوب je le monétise uniquement ب les publicités اللي يخرجوا لكم. وقت اللي يجيكم publicité، وقتها انا نربح فلوس من اليوتيوب. Sinon مانيش نعمل فيه في des collaborations، en tout cas pour l'instant جمله يوتيوب. Du coup عملته على الجو كيما نقولوا. والحقيقه ال AdSense، معناها tout ce qui est فلوس يجوني من les pubs، ما يجونيش برشا جمله، نشري بيهم مريول ولا سروال اخر شهر وكاهو. Donc عالجو بالحق، يوتيوب عالجو. Donc du coup, vu que انتوما وانا زاده نحب هكا du contenu beaucoup plus spontané, authentique، بالتونسي وكل شيء، انا عملناها على يوتيوب باش نخلي مورد رزقي يجي من تيك توك ومن انستغرام ويقعد هذاك بالفرنسي وبال anglais. اذا لي احسن حل لقيته، خاطر sinon je vais pas pouvoir y arriver بالعربي غاديكا، impossible. Même si نحب، راه مش ما نحبش، mais باش ترسيلي نبدل l'audience complètement، معناتها نكون ال cible نتاعي locale canadienne، باش نولي ال cible نتاعي plus في تونس، وفي تونس les marques التوانسه ما يخدموش معايا، خاطر justement ال cible نتاعي هنايا elle est plus engagée و c'est compliqué باش تخدم مع les marques في تونس الحقيقه. Déjà ماهمش الكلهم c'est des produits، en général ديما يلزمك تمشي sur place ولازمك تعمل passage boutique ودرا شنو كل شيء، اللي انا impossible معناها vu que هنايا مانيش قاعده نمشي ونجي على تونس برشا، ما هبطش من 2024. و en plus de ça، كي يبدا فما un produit تحب هكا تعملوا une promotion ولا حاجه وهو في تونس، باش يبعثوهولك، ما يحبوش يبعثوا معناها les produits لهنا. يقولك انا تو نخدم مع واحده في تونس directement خير لي من نقعد نبعث الميسه في كندا باش تعمل لي publicité نتاع produit يتباع في تونس، وهي déjà l'audience نتاعها la plus engagée c'est vraiment les Tunisiennes في كندا وفي فرنسا. هذوما هما اللي انا معناها نراهم les plus engagées في les statistiques نتاعي. En plus de ça، ما نكذبش عليكم اللي كان باش نخدم مع des marques tunisiennes à long terme ما يوكلش الخبز، vu que انا نعيش في كندا. معناتها pour moi c'est pas، معناتها c'est pas une opportunité اللي مادامي نعيش في كندا je préfère نخلص بالدولار و donc نخدم مع des marques locales هنايا. Et du coup, je pense le juste milieu, ce serait اللي نخلي انستغرام و تيك توك بالفرنسي وبال anglais ونخدم مع les marques اللي اساسا نخدم معاهم depuis des années توا، اللي هما تراوهم معناها les compagnies d'ici، واليوتيوب نخليوه لينا نحنا وهكا plus spontané, plus متونس متعربش وكها. و j'espère اللي c'est une façon اللي نتوما تراو بها تراوني عملت effort، خاطر نعرفكم تحبوني كي نبدا نحكي على طبيعتي بالتونسي هكايا، و en même temps تشجعوني في تيك توك وفي انستغرام باش نجم نكمل، معناتها تكون خدمتي ونجم نعمل لكم contenu ونجم نعيش منها كيما عايشه منها ال7 سنين اللي فاتوا الكل. Et خاطر اليوم جمعة، donc غدوة صغار ما يقراوش، ما فماش مكتب، donc الجامع يتعبى، donc تحب تجي معايا ايجا. Oui, je vais venir. انا في بالكم ما كنتش نعرف اللي بلوي طلع طفله. ولاد. وليد، وليد معناها c'est un garçon. Non, fille, fille. بنيه مانا. غوزبي هذيا ليفين، كان عندكم بنات ولا نتوما شعراتكم bouclées، طيارة، تعرف تغذي الشعرة مش normal، وشعرة تولي elle est pas déshydratée فيسا، ما تشيحش فيسا. وشعر ال bouclé ديما يشيح فيسا ويعمل les antennes اللي من قدام. هذه كي نعملها لها يقعد تقوش عليك حتى تزيد، اما ça n'alourdit pas en même temps les cheveux هكا. ولا راك بنوتي، راك عزيزتي، راك غالية. يزيكم المنظر، يعني نصور لكم في الاجواء البرة en même temps نحكي معاكم. En fait تو وصلت ليليا للمكتب. ما نعرفش كان اولادكم انتوما كيما ولادي، اما ما عندكمش فكره قداش معنا من عيد ميلاد كل مره. كل شهر عندنا عيد ميلاد ولا اثنين minimum حسيلو. وتوا بالزهر لقيت un papa نتاع l'une des Des copines de Lille اللي عندها عيد ميلادها bientôt. في الشهر هذايا حاسيلو عندي deux invitations, deux anniversaires. واحدة le 27، واحدة le 28. Du coup ضيعت نتاع le 28. الحمد لله لقيت بو الطفلة اللي عيد ميلادها le 28، عاود عطاني les informations الكل. وعلاش نحكي لكم في هذا الكل انا؟ حاسيلو عاود عطاني les informations الكل في التليفون. اما مصروف ولا لي العيد ميلاد، حاسيلو كل عيد ميلاد 30 40 dollars cadeau، زوز في الشهر، 3 ساعات برايين budget. Bon، 9:04 توا، مازلت كي كملت حطيت GoFundMe. ما نعرفش كنت تبعوا فيا على الانستغرام ولا. كل شهر نعمل GoFundMe une maman والا une femme dans le besoin في كندا en général، على خاطر نجم نثبت من المصداقية نتاع les informations، كل شيء، les informations bancaires، الحالة الوضعية نتاعها بالحق، situation اللي تعيش فيها. Est-ce que خاطر جاوني des demandes نتاع حاجات ولا مش ولا بد، معناتها ماهمش vérifiables بالجمله. Donc هذاك علاش ماذا بيا ديما العباد اللي نسالي نعاونهم في كندا. En tout cas, c'est une initiative عملتها توا عندي 5 شهور، يظهرلي c'est le cinquième mois اللي نعاونوا فيه شكون. ديما نحط 3000 دولار ال cagnotte اللي نجمعوها في نهار، باش هكاك 3000 دولار تخلي عبد هكا الام ولا la femme تتنفس شويه، خاطر j'ai jugé que c'est un montant adéquat باش ينجم يعيش عبد dignement, tranquillement، بالكري كل شيء pendant un mois. Voilà، حطيتو سميتو fonds d'urgence. و malheureusement برشا فينا نساء، ال communauté نتاعنا maghrébine هنايا، الجزائرية والمغاربة والتوانسة surtout، برشا فينا des mamans solo, monoparentales, et cetera. ومع غلاء المعيشة، مع المشاكل تاع ال couple، مع الطلاق، مع ما نعرف شنو، فيسع فيسع تلقى روحها ما عادش نجم تتوفر الماديات الكافية لولادها، ما عادش نجم توفر حتى شيء لصغارها. Donc voilà، هذوما c'est des aides ponctuelles نعملهم انا كل شهر، وربي ان شاء الله يعاوننا الناس الكل. اهلا وسهلا. شو كيفاش تتزيلف من البرد يا اخي à ce point؟ الدنيا باردة. فات شمس وريح وبرد وسحاب. شمس ورعد وبرد وريح. الدنيا برا مجنونة. شنو دبرت اليوم؟ دبرت اليوم allora كمونية هاي. وقعدوا كعبات كانيلوني نتاع مناول وتشيشة و salade blanquette، وباش نعملوا صويبع. هاي، très très bien. سلطة blanquette شهيتني، يظهرلي باش نعمل اليوم سلطة blanquette. فما برشا عباد ما يعرفوكش، في بالك؟ No way. اما نتصور فما برشا عباد يعرفوني، القدم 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 الكل يعرفوني. عملوا لهم نص ورقة. نص ورقة. Alors مريم بن سعيد، alors عمر ميسة بالضبط. Donc اللي ما يعرفش عمر ميسة مش يعرف عمري. اخت ميسة. يقولوا لي ميسة ميسة، نقول لهم هذيك اختي انا مانيش صاحبتي. ما غاديش نحبك. حتى والله. توحشتها يا ربي. والله ليه برسمي نحسك معناتها اختي، فهمت؟ اختي ميسة قصبي، اختي اخت ميسة قصبي، maman de deux enfants كيما ميسة قصبي. وانا وميسة ولدنا فرد نهار le premier bébé. ليلي وليس ولدوا فرد نهار، كنا بعثنا في ال INSAT. ومن بعد هي قعدت جانيورة قد الدنيا، مش influenceuse كيفي انا. انا قطعت، احنا عملنا الفيديو المحنونه وقطعت. اللي يتذكر فيديو اللي فيها فازة ورا باب بيتي تو يعرف كل شيء. فيها بوستو. قال لي سورة الكهف دي، بالحق سورة الكهف دي. خلينا نمشي نقرا سورة الكهف نتاعي انا. باهي عزيزتي، I love you too. آيا bisous, bye. المسيو جاي، عنا برشا قضيات توا باش نخرجوا نعملوها. On se retrouve plus tard. توا نص نهار غير 4، كملنا شوية قضيات الصباح وتوا باش نمشي للجامع بكري شوية لا محالة، أما باش ناخذ وقتي ونقرا سورة الكهف ومن بعد نسمع الخطبة ونصليو ونكمل je vaque à mes occupations. مازال عندنا قضية اليوم الحقيقة، واليوم باش ناكلو البيت، باش ناكلو البيت، خاطر j'ai pas le temps باش نطيب، وماما تعبت الحقيقة، البارح طيبت برشا كسكسي وفازيت وكل. Donc قلت لها اليوم ارتاح، يعني ناكلو البيت وتنزيد نجيب حاجة من الشارع وكهو. Voilà. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. هيا وينكم يا جماعة؟ شنو حوالكم؟ وين وصلتوا؟ انا اختكم سي اليوم بالحق حسيت بالتعب مش normal. هاكم تشوفوا في وجهي لتوا ندور نبلب من بلاصة لبلاصه. توا الخمسة غير درجين، ناقصه hydratation، مشربتش برشا ماء البارح، باش نموت بالنوم وتعبه وال énergie صفر. في ثنية مروحة للدار، ان شاء الله ناخذ لاباس خاطرني KO. وها باش نشوفوا شنو باش ناكل. يظهرلي باش نحط دبشي في الدار ونعاود نخرج نشق فطري ونعاود نهز الصغار ومن بعد نمشي للجامعة، خاطر اليوم عندي bénévolat في المسجد. حطيت روحي اليوم bénévole من 6:30 وتوا 4:45 وانا مازلت ما نعرفش حتى شنو باش ناكل. In 2 kilometers, take exit 74 on the right toward To be Boudiba. continued. في الاخر اختي جات شقت الفطار بحذانا ومنعتنا حسيل وجبت معاها ماكله. ماما كملت طيبت شوية حاجات خفيف وحطينا سلطة شوية حاضره وشهيه طيبه.